الحمد لله الذي جعل الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وفضل زمانا على زمان كما فضل مكانا على مكان وإنسانا على إنسان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا وقمرا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب سالس قرآن زرع فردادو رب سالس قرآن زرع فردادو لله مجھے حسن خدا داد دکھا دو للہ مجھے حسن خدا داد دکھا دو آئے محمد کرم صدقہ حسین بن علی کا آئے محمد
करम सदका सईद अली का प्यासा मुझे शरबत दीदार पिला दो प्यासा मुझे शरबत दीदार पिला दो मैं दूर मजबूर पाए सईद आलम मैं दूर मजबूर पाए सईद आलम दीदार दिखा तेरी आवाज सुना दो दीदार दिखा